عسلامة بكم، عسلامة الناس اللي يسمعوا فينا الكل على يوثما.tn على الباج فيسبوك متاعنا واللي يتابعوا فينا من صوت ابن خلدون. اليوم معكم وداد بن احمد، نكلمكم اليوم سبار. عندي زوز فتيات انيقات جميلات. ما جاش نقول لكم قداش انا فرحانه. معايا درساف قنواتي، دونك تم بعد نقولوا شكون هي درساف. مرحبا درساف. مرحبا بكم. ومعايا بثينه حسناوي. عسلامة الناس. شنو احوالك؟ الحمد لله. صافا. دونك اليوم قلنا باش نحكيو سبور، ما باش نحكيو سبور فيمينا اوترومون. دونك دابيتود كي نحكيو اربيتراج ولا نحكيو كاراتيه، ديما العقليه التونسيه العربيه الجميله ديما نقولوا هذوما حاجات يعملوهم الرجال. مي اليوم باش نثبتوا اللي كل عاده المراه التونسيه مراه متفوقه في المجالات الكل. هذاك على جبنا درساف قنواتي اللي هي اربيتر، وفخورين برشا بك انتي معنا درساف. ومعنا بثينه الحسناوي اللي هي شامبيون دو موند في الكاراتيه. هكا ولا انا غلط؟ نغلط صالحوا لي. لا لحد الان الكل صحيح. بثينه حسناوي لاعبة المنتخب التونسي الكاراتيه وزنها 60 كيلوغرام. داكور تري بيان. دونك بثينه كي نقولوا كاراتيه، انتي بالاول كي كنت صغير t'avais pas cette vision et le karaté c'est un sport qui peut être féminin ou tu l'avais? سي بون انا راهو بدايتي معناتها مع السبور كانت بمحض الصدفه. معناتها كنت اوبليجي معناتها اني باش نتبع الثانيه هذيك على خاطر انا جايه من عائله رياضيه بحته معناتها. دونك بابا عنده جمعيه واخواتي اللي اكبر مني بداو يعملوا سبور. وقبل الكاراتيه عملت تايكواندو، عملت قبل تايكواندو جيمناستيك. دوكو معناتها ملي انا صغيره وانا معناتها جيتي اوبليجي باش نترينا كيما نمشي نقرا في المدرسه، لازم نمشي نترينا بعد 6. دوساف حقيقة معناها حضرت برشا دي كيسيون من الأول راني يا أخي حدينا قلت هاي باغمي لي كيسيون تاعي باش نقولها كان مرة تشد هكا في الرابطة الوطنية ماتش. يا أخي زدت عملت ريشيرش لقيت ديجا شديت. دونك باهي أول حاجة قبل ما نوصل للحكاية هذوما، أنتي كيفاش جاتك الحكاية متاع الاربيتراج وأنتي كيفاش استهويتك الحكاية؟ بون انا بريتو انا سبورتيفه. كنت جوازه انا تاع فوت. دونك من بعد كي مشيت نقرا في الانستيتيو ما عادش نجم نقرا ونترينا. دونك قصيت على ما عادش جواز وكملت القرايه نتاعي. كي كملت القرايه ومن بعد قالوا لي علاش ما تدخلش في البرونش نتاع الاربيتراج. مجبور لا نكذبش عليك قلت سي نابورت كوا جواز ومن بعد الاربيتراج ما نتركبش على بعض. بعد قلت هاي فازي جو في اسيي بوركوا با. دخلت نلقى كعبات بنات هكا بنات اخريتو ما عندكم ما تعمل كيف ما تقول انت وهو محتكر من رجال برشا. حتى كعبات البنات اللي معروفين ما وصلوش بالي كبيره بورتون عندنا بنات انترناسيونال معناتها. دونك قلت هاي فازي انا توا بالحق باش نحط لي زامبرانت نتاعي في الميدان هذا. بديت من الوقت هذاك بديت باللي جون الصغيرات ولاد مش بنات. انا اول اربيتر ندخل ما نزفرش بنات، نزفر في الاولاد. بديت بالصغار ولاد. كل كاتيجوري نزفرها ينجح نقول له لا يزي هذيك ما عادش شبعت منها معناتها زيد طلع لي شويه في الطاليات. قول لي اوكي داكور. بديت بشوي وصلت الجونيوريات سينيور ريجيونال ناسيونال سي. وانا انا ربيت في انترناسيونال. جات البروبوزيسيون عمليه والاكسبيريونس نتاع اللي قلت عليها انت رابطه محترفه اكسبيريونس اول مره في بلدان عربيه مرات صرت في الرابطه. هو راهو انا كي عملت ريشيرش ديما كي ناخذ ان دومين كيلكو سوا نقول كاراتيه فيمينا جو شيرش بلوتو دون لو موند et par la suite je spécifie ma recherche en Tunisie. Donc انا كي حطيت arbitrage dans le monde. راهو l'arbitrage féminin dans le monde a commencé مش مع الفوت مع الرجبي. معناها مع الفوت راه تنجم تقول انت parmi الاوائل في العالم. مش في
معناها مش كان في تونس ومش كان في البلدان العربيه، معناها فما 4-5 كعبات بالحساب. هما الفوت هما قبلنا بداو في البلدان الاوروبيه، نحن متاخرين شويه. في 2004 بدينا معناتها فوتبول فيمينا، هما قبلنا هذاك علاش معناتها يسميو هما افونتاجي علينا. دونك دو صاف ليكسبيريونس تاع كاس مزيانه تنزيدو نحكيو عليها. بثينه انت من عائله سبورتيف، ومن بعد اذا كنتو نجمو نكونوا من عائله سبورتيف مي نجمو نكونوا دي سبورتيف نمارسوا مش نولي بروفيسيونيل. فهمت؟ انت مارست وليت بروفيسيونيل وليت شامبيون دو موند. دونك اسكو هذه حاجه كانت مخطط لها، والا انت كل ايتاب كيما دراسات تبارك الله عليها كل ايتاب تقول لا خلينا نقوي في الريتم؟ لا، كيفاش عملت بالضبط؟ باش نقول لك مخططت لها وين قلت لك بديت معناتها سبور وين صغيره بالتي سمتي وين نقرا في الابتدائي. ما لا ما نجيش بتاتخ بابا كان مخطط لها اي على خاطر كان ترجع لكلامي قلت لك جيتي اوبليجي باش نترينا كيما نمشي نقرا في من بعد وليت تحبها. من بعد فوالا من بعد بيان سور من بعد كي تلعب دي كومبيتيسيون ناسيونو وتبدا تربح في الميداي تدخل ليكيب ناسيونال وتبدا عندك صحابك بنات وفما كونكورونس ما بيناتكم، ومن بعد شكون باش يخرج يلعب ومن بعد نخرجوا نلعبوا مع بعضنا وكل واحد يلعب في الكاتيجوري نتاعو يحب يعمل خير من صاحبه ولا نعملوا الكل مع بعضنا. ديكو معناتها كل ما تقدم كل ما تولي معناتها بوكو بلو امبيسيو، دونك تحب ما تحب تتحسن ديما وتحب فوالا. وحنا كي نرجعوا شويه لتالي لا بيرسيبسيون تاع لا سوسيتي، المجتمع التونسي كيفاش يغزر سورتو انت باش تجاوبنا عليه، كيفاش يغزر 22 لاعب المراه تزفر؟ اسكو سي فاسيل؟ اسكو انا كفريق ما نعرفش انت زفرت وقتها ستاد تونيزيان هكا ولا جربه وستاد تونيزيان هكا ولا يعني قناه دروس اي سيتي فاسيل؟ سيتي معناها انا نحس كان ما نقولوش انا معناها نحط روحي في بلاصتهم ونتقمص شخصية الرجل الشرقي. عرفتك الشخصية ديك يحبوا يخسروني حطوا لي مرأة ربيتها. لا يقولك ما نحبش مرأة هذاك اللي تشوفيه مش ما رحناش الرجال جايتني مرأة. لا كيفاش أول ماتش معناها اللي عملته هذايا اون 2017 نتاع بون اون 2017 انا الحاجة اللي اون فافور معناتها عندي انا في اللي كاتيجوري انفيريور معناتها بالسنيور حطيتش إليت معناتها نقول عندي 21 سنة جمعيات تونس الكل انا زفرت لهم. داكور. دونك تلقى 5 جوور ايكيا سينيور يلعبوا في الليليت، دونك انا الجمعيات معروفه معناتها كي ندخل للتيران دايور درسات اسم درسات معروف في الجمعيات. معناتها كي جات الكونسيبت نتاع السينيور وفرقه محترفه هو سي هي كبيره لسه، اما كي تجي تراجع تلقى الجوارات معروفين معناتها انا زفرت لهم. ابخي تو من الكاتيجوري لي جون انا داير نعرفهم الجوارات معناتها غير هما يطلعوا في الباليمير زفرت لهم. دونك شنو هي الحاجه تتبدل شويه مش عقليه الملاعبيه ولا ستاف لي ديريجون. لا سي با سا المجتمع البراني هو خارج المستطيل الاخضر معناتها الجمهور هو اللي مش واو مراه شنو هي هذا شنو هي الحكايه هذه شنو هي الاثار اللي عملوه من قد ما تعمل لجنه حتى مراه مي نو كجمعيات لا الحق نتاع ربي ما نلقاش ديفيكولتي مع الجوارات. D'accord, très bien. Donc توا عرفنا لا بيرسيبسيون دو لا بار دو دوساف. شويه اخر نزيدو نحكيو مع بثينه ما قبل هذا نسمعوا اغنيه وهنا راجعين. رجعنا لكم مع دوساف قنويتي وبثينه حسناوي، وكنا نحكيو مع دوساف على نظره الجمهور. هي قالت على خاطر لي جوار والستاف معناها كو سوسوا تكنيك ولا ديريكتيف نتاع لي اسوسياسيون اللي هي ادارتهم في المقابلات كانوا متقابلين خاطر يسميو كما تقولوا انتم وليداتكم معناها وليدكم انتم لي سبورتيف يقولوا هذاك ولدي هذاك فهمت. اي فوالا دونك سي سورتو الجمهور. انت بثينه كي طلعت معناها اول ما طلعت يافي سيرتينمون دوتر تونيزيان اللي لعبوا دي كاراتيه اي تو هكا ولا اي بيان سور. بي تا يو لا بوسيبيليتي انك تشوف واحده من القدم ساعه. كيفاش نشوف واحده؟ تشوف واحده من البنات القدم اللي كانوا يلعبوا قبل اللي يتوقفوا
الرياضه ل جينيراسيون اخرى خذ جينيراسيون تاعك. اي انا كي كنت نلعب باغ اكزومبل كاديت ساماريفي نلعب كاتيجوري اللي بعدي معناتها الدرجه اللي بعدي دوكو وصلنا معناتها هي كي كانت باغ اكزومبل فان كارير انا نبدا نزيد كي طلعت سينيور دوكو قبلنا. داك انت كيفاش نظره المجتمع الذكوري الكاراتيه اللي كنتي كجواز في الكاراتيه؟ بون هو بصراحه معناتها لو اللي معناتها اللي يشوفني مثلا يقول لي بيجي بيزار اللي انا نعمل كاراتيه على فكره انا قلت عليك وعارفين زياده vu que tout d'abord العباد مش لهم كاراتيه معناتها ضرب ومضروب ودم نحن نعملوا برشا كونترول شكون اذا كان مثلا باش تضرب صاحبك بالقوي باش تخرج له الدم او كان في نفس شلون مكسيكان باش تخرج له الدم باش فوالا معناتها باش يعاقبوك معناتها تبقى سانكسيوني تاخذ دي افيرتيسمون 4 افيرتيسمون في نفس الكومبا تخرج من اللعبه فهمت دونك اول حاجه الفكره نتاع الكاراتيه اللي موجوده في ذهن نتاع الشعب غامضه شويه فهمت. اون بليس الكاراتيه معناتها بارمي لي سبور اللي ما يبدلش معناتها يبدلش المورفولوجي نتاع البدن فهمت معناتها لا مانيير اللي نخدموا بها الميثود اللي نخدموا بها باغ اكزومبل المسكولاسيون تخليك نجم تكون قوي تربح برشا فورس وكل شيء مي معناتها مورفولوجيكمون ما تتبدلش ما توليش غونفلي ولا فهمت تقعد نفس لالور سوف كو تنجم يعرفوك اللي انت سبورتيف وبيان سبورتيف مي ما حتى شيء ما يتبدل. نرجعوا انا فرانشمون الانتوراج نتاعي كلهم الحق دي سبورتيف كو سوا في الفامي في الخدمه في الكي ناسيونال دونك ما عنديش مشيتش مره راديو قعدوا باهتين ولا تلفزه فيك اللي انت كيما صاروا بيا احنا ما نكذبوش اللي يسمعوا فينا. انا عملت اون بيتيت ريشيرش دونك جو في راكونتي دونك كتبت بثينه حسناوي شامبيون تونيزي. جاتني طفله انيقه جميله محليها دونك قلت هذه جوجل بدا يهز ويحط شنو تاع الطفله تاع الكاراتيه وجايب لي طفله مزيانه نحي شامبيون حط تونيزي يعطيني نفس الطفله باقي امشي شوف بالليماج هي بيدها بالفيديو هي بيدها اللي عاد بعد تجيني هاكم في وتزيد تجيني لاربيتر دونك عربيه زميلتنا كانت تقول لها انت متاكده اللي انت متاكده او مش حتى معناتها محليكم تاعنا في تونس الكل محليكم الشامبيون اللي عندنا في تونس لي دو في معناتها تبارك عليهم الطفل محلاه وسام ملولي حبيبه الغريبه لا سامي الكبار كلهم معناتها اللي كلكم محليكم ما نعرفش تو انا جو ني با رونكونتري معناها تو انا نقيس على روحي بورتون هكا جو ميستيم هكا ان بو ديفيرونت بارابور l'habit de riz, mais en fin de compte je représente très bien ma société, je fais pas la différence. معناها انا ما قابلتش لحد الان معايا يثمر ما قابلتش واحد معناها ان سبورتيف ولا اون سبورتيف اللي مثلا وجهها معمول خاطر تعرف في السبور. بالعكس لحد الان اللي جاتنا دانييرمون بوكس معناها شامبيون دو موند في البوكس لافي تاي 38 معناها ايماجيني معناها ومحليها ومزيانه ما جو سي با اون فيت هو موروث في المخ نتصور اكثر منه معناها سي با اون اكسبيريونس كون ا فيكو. معناها انا كي نجي نقول يا محليك كيفاش تعمل كاراتيه سا فو با دير لي انا شفت عباد اخرين كاراتيه وطلعوا معناها اي كيما قلت لك معناها هو موروث خاصه مثلا الكاراتيه كم سبور برشا بنيه وبرشا ضرب ومعناتها تو تي بيرمي وتضرب وين تحب وتنجم تخرجوا عين تعرفتش مرة على عباد ما يعرفوكش انت معناها يعرفوك اسمك بثينة تو سامبلومون بثينة باهي من بعد في وسط الحديث تقول راني نعمل كاراتيه كيفاش جو دي بيان جيل معناها فهمت الرياكسيون كيفاش كانت ما يتصدقوش او ديبي ما حد معناتها من حتى دي اكسبير في معناتها في البريباراسيون فيزيك ولا حاجه كي يخزر لي من الاول ما يعطينيش عن السبور
انت ما يعطيش مثلا نهز من 10 كيلو كيلو ولا معناتها عمي هكا جوايد وما يحقروني ما فهمت من بعد بالتيست وبالواحد يقولوا تيا والله يطلع منها donc voilà donc là c'est un message للبنات quel que soit leur âge معناها انه ما تقولش انا ضعيفه ليه مش باش يقبلوني في السبور الفلاني فازي tu peux être belle محليك وتعمل السبور نتاعك باهي انت تعطي ما يسالش ما فما حتى مشكل نجيو للغبيط اي اين توا الحاجه اللي بغتني انت من الاول كي مشيت في الاربيتراج مشيت معناها هاني مشيت كيما هاك الوحده اي هاك خديت الباك وتي يعني خديت وقت السبور الوقت هذاك انا كي مشيت اي فوالا كي جات كي ما جاتش معناتها ما تبدل شيء بالنسبه لي انا الشمال تاعي وخليت احنا باش نمشيو توا للونتوراج نتاعك تضيق يعني بشويه المجتمع شفناه دونك الاكثريه جمهور يقول لك شنو الحكايه هذيا ويحبوا يتعبوا هنا جايبينها انت تبدا قاعده تعمل في قهوه مع صاحباتك مثلا وداشون فما يافي 2-3 بيرسون اللي ما يعرفوكش انت شكون انا ساعه كي تقعد عمرك معايا وتقول لي اربيتر ما نعطيكش لي انت اربيتر لازم قصه جديده فوالا دونك كيفاش كانت رياكسيون تاع عبد هكا قعدت لك في مخك الرياكسيون اللي انت ما لا الرياكسيون باش نقول لك شنو هي الرياكسيون كي نقولوا مثال تبدا قاعده معايا شكون تقول له راهي اربيتر انا تزفر البنات داكور دونك بنات هكا لا تزفر بنات هكا كي تقول له هي ليه انا تزفر للاولاد ليه كيفاش تحكي انت تقول له اخي ما تتفرجش ما تراش ولا ليه يقول لها ما ريتش فين سافرت كتبت تسمي له كل شيء لا امبوسيبل تحكي فيه في تونس هذا فازل برا دونك محليها لو فات اللي تحس اللي vous faites la différence في société en plus احنا السوسيتي نتاعنا نحبوا ولا ناكل سي تري معناها فما ديفيرونس بين معناها مانيش هكا السوسيتي هوموجين اللي الناس الكل كيف والبنات الكل كيف والاولاد الكل كيف دونك سي تري بيان اللي نتوما vous marquez notre société vous marquez surtout des générations قاعدين نسمعوا فيكم فما صغار انت ما تنساش اليوث نوار الراديو نتاعنا كي سادريس ا دي جون فهمت دونك توا باش نبداو نقولوا لي جون قداش كل وحده عاد اش عندها في الخزينه نتاعها ونبداو بلنا بوثينه اي لا بدينا شامبيون دو موند جونيور ان 2007 وي داكور دونك وين تلعبت سيتي en Turquie. D'accord, en Turquie, où vous avez remporté une médaille d'or en kumite individuel. Haka اسمها Kumite individuel. Karaté, fama de branches kata, kumite. Kata معناتها عبارة كومبا خيالية معناتها تهبط في الوسط وتعمل حركات. داكور. الكوميتي اللي هي لي كومبا يبداو زوز يلعبوا في كومبا. D'accord. Championne du monde, championne de karaté qui va participer les Jeux Olympiques 2020. 2020 dans 2 ans. إن شاء الله ربي يسهل بالطبيعة. قعد لو غيف أولمبيك. دونك أنا بطلة عربية أفريقية بحر الأبيض المتوسط بطلة العالم. واللغات معناتها قاعد ان ريف اولمبيك على خاطر الكاراتيه ما كانش بارمي لي سبور اولمبيك او ايديسيون باش تكون موجوده ان شاء الله في 2020 طوكيو دونك ان شاء الله بيان سور لازمها برشا خدمه لازمها برشا تحضيرات قاعده تحضر بيان سور مش اي واحد نجم يكون في الالعاب سي اون اوبورتونيتي qu'il faut saisir vraiment فما دي تورنوا كاليفيكاتيف تو ديبون تاويك الحق مازلنا ما نعرفوش اسكو باش يعملوا دي تورنوا كاليفيكاتيف وبيان باش ياخذوا ال20 دولارين من الرانكينغ بور لو مومون انا كلاسي 12 على خاطر معناتها سنه pratiquement بدينا نمشيو لي كومبيتيسيون الكل في معناتها لي كومبيتيسيون tous les 2 mois ولا تو ديبون معناتها نحنا البروغرام تاعنا معناتها pour le moment عندي ان بروغرام bien étudié bien calculé مع l'entraîneur مع الستاف نتاعي
فوالا. وعندكم جامعه اللي هي بيدكم هكا ولا؟ اي بيان سور. فوالا وفما لونكادرومون لو نيسيسير اللي الحمد لله. حاضر فيكم. حتى الاكثريه ايش نقول الاكثريه انا نسمع له انا جو سوي با ترو سبورتيف دون كيل سونس اللي ما نتبعش برشا الحقيقه السبور تومبا تقول لكم علاش ما نتبعش برشا مي نحس ان سارتان مومون ساعات يبداو يتشاكيو ويقول ميم اسامه ملولي ان سارتان مومون تشاكا من الجامعه ما نعرفش حبيبه الغيب تشاكيت ولا مي ديما يتشاكيو من المونك دونكادرومون دو لا بار دو جامعه ايتو انتوما في الكاراتيه اسكو فوزافي سي احنا تعدينا ببريود معناتها خايبه برشا خاصه بعد الثورة جينا در قديش من بيرو مؤقت معناتها برشا عبيد ما حبوش يخدموا برشا عبيد معناتها حبوا يخدموا باش كل واحد ياخذ حقه بور لو مومون ملي انا نشوف معناتها ملي الكاراتيه اوفيسيلمون باش يكون موجود في 2020 فما تطورات بيان سور فما نظره من الوزاره خذاو كيما نقولوا الاقرب حد رانكي اللي هو انا معناتها سنه الحمد لله تمتعت بكونترا سوبر اليت فهمت دونك الحق معناتها اون كونترا سي تري بيان ما هو كل واحد يرجع حقه علاش سي با لو بيان سور ماهوش راهو معناتها توب ولا فهمت كيفاش معناتها سي اون كومبار بعباد اخرين ولا بلدان اخرين ولا mais par rapport, on est sur le bon chemin, Inch'Allah, on arrivera. Voilà. Et je pense que c'est surtout votre volonté. انت وصحابك اللي قاعدين يلعبوا في الكاراتيه خاطر انا كي نرى شباب قاعد يخدم غيان كو بور ان اوبجيكتيف ما نجمش نقعد معناها ديفيرونت يلزمني نمشي معاهم يلزمني نخدم معاهم يلزمني نوصلهم خاطر كي باش يوصلوا هما باش نوصلوا احنا باش توصل البلاد معناها يعطيك الصحه. دوساف انتم عندكم جامعه زي هكا ولا تابعين سامحوا لي في الجهل نتاعي نعتذر راني انا غالب في كرة القدم ما عندي حتى فكره باهي اجا فهمني انا ساعات نتفرج هكا صغيره نتفرج ما تحترميش دونك راهو الحكايات تكذب بعضها فما عنف في الملاعب فما عنف فوق الملاعب فما عنف في المدارج وفما عنف في وسط المدارج وقت اللي يولي عنف في وسط الملعب انا جو بونس كو بصفتك امراه بصراحه معناها انا نخاف خاطر احنا عندنا الفجعه الزايده عندنا ان دوغري نتاع فجعه زايده بارابور للراجل صحيح ولا لا انت ما عندكش انا انا شو انا رايي انا هي معناتها كان تبدا في الشارع مثلا تنجم تتوجع مي سور تيران برشا حاجات تتبدل معناتها ما عادش نفس العبد معناتها كيف ما هي كي تهبط في الشمس هي تتبدل معناتها مش كيما الانسان من برا كيما اللي موجوده في الكومبيتيسيون سي لا ميم شوز دور صاف البرا كيما ترى فيا انا تو مش كيما انا في التيرا تقول مش هذه هي انا قعدت معاها انت كي تبدا في التيران وفما بوادر ما نقولوش فما بوادر نتاع عنف بين الملاعبين ما نقولوش مش لازم توصل للحكم مي بين الملاعبين كومون تو جير سا معناها شويه بسيكولوجي هي راهو شويه الجوارات لازم تاخذهم بكوتي بسيكولوجيك خاطر كي يبدا هو خاسر وزيد انت معناتها اللي كارتون ورا بعضهم ولا انت تستفزوا في اكت ولا معناتها تحاول الماكسيموم باش تمتص الغضب نتاعو معناتها هكا بتي سوري ولا كي تعطيه كارتون نقول له سافا ولا رد بالك راه عندك كارتون بور لا دوزيام باش تخرج حمراء ولا تصير هكا شويه مناوشات نقول له فير اتونسيون انا الاربيتر الوحيده من زوج في تعب ونخفي بسطه ما تقلقش معناتها جو جيساي ديفيتي معناتها نمشي للشون ديريكتومون ندخل في الشون دو باتاي هذاك بور ايفيتي ماما كي طور معناتها سايي كيما قالوا تعمل الوقت هذاك معناتها لان دو تشوف معناتها باش تفضل مشكله وباش تكمل معناتها البارتي نتاعك ولا معناها دوساف اوتر كو الفورماسيون فيزيك نتاعكم vous avez besoin aussi d'une formation psychique مش لكم انتوما mais c'est pour gérer الاخر اللي قاعد يلعب est-ce que vous avez eu cette formation ولا انت وحدك هذه ماهيش فورماسيون بسيكولوجيك سي با دو فورماسيون فما بيت قاريه بسيكولوجي جينيرال كل واحد عنده كاركتير معناتها مش كيما انا كيف ما هي كيف كل واحد كيفاش يعرف ياخذ معناتها الاوقات الصعيبه معناتها فما شكون يصعد لا يقول لك اوتوريتير يقول لك انا لابيتر جيكزيست دونك وقت هذاك في مع الشوك معناتها
يولي غلط معناتها هو زيد يفقمها معناتها كي انت اربيتر سافا هو طالع الوقت هذاك جوار مش معدل لا على اربيتر لا على حتى حد وزيد انت تجي من فوق دونك باش تهرب منه برشا حاجات دونك لا ساعات سارتان مومون لازم تطيح شويه مش طيح معناتها مش طيح من قيمتك ولا من شخصيتك نو فو فيغ اتونسيون فما عباد ما تفرقش ما بين شخصيه معناتها شخصيتي راه شخصيتي ما نجمش لا اكس لا واي لا زد يطيح لي منها كومون جيري لا سيتوياسيون دونك انا نجم جوجير معناتها سيتوياسيون افيك ان بي سورير ولا سافا ولا هكا حاجه نعرف كيفاش نمتص كيما قلت لك الغضب تاعو اما ما بين شخصيتي مثلا باش يجي هو مثلا باش نخرج كارطون يهبط لي الكارطون تاعي نو فو ستوبي الوقت هذاك شخصيتي تعيو معناها النوع من الحاجات هذوما لا ريو تعرف شنو هي انا كي نجي مثال باش نعرفوا كارطون معناتها باش تولي لا دوزيام كلهم يجيو كنت تبدا توخر وهما يقدموا انت تبدا توخر وهو يقدم وقت هذاك نقول ستوب في مخي بصح ما عادش توخر تو تيقف خرج كارطون تاعك وقت نخرجها سايي سي بون سايي وقت ولا بو نابورت وانا ديما من الاول تاخذ لو دو ريسبونسابل خاطر هما ريسبونسابل على اصحابهم لو دو كابيتال قولوا لهم الزوز تتحملوا مسؤوليه صحابكم معناتها راهم بعد اللي يصير الكل تلقى في التقرير انتم الزوز ريسبونسابل دونك هذا ما صارتش اما صغير لي انسيدونس لازم صغير با مان دو فوا ديزابيت ضربوا معناتها كل شيء وارد صغير في تونس ولا صغير في تونس حتى دورنيومون ديرنييرمون معناتها موجود حتى الشامبيون في ماتش شامبيونز ليغ معناتها اربيتر ما مش بالعاني جوور تاكلين معناتها هو يجري قام لا ترجع ريك اليوم تاعو دونك هذايا بس كنت تتفرج مش ما نقولش يكون صغير معناتها كل شيء وارد كي ترجع وتشوف لي زانسيدون فوق دي زاربيتر تشوف كاتاستروف تشوف دنيا اخرى داكور تري بيان دونك تقعدوا معنا توا نسمعوا اغنيه تحطينا عفيف وهنا رجعنا لكم من جديد مع دورساف ومع بثينة مرحبا اللي التحق بنا توا على راديو صوت ابن خلدون على youthmore.tn ولا على الباج فيسبوك نتاعنا كنا نحكيو على الكاراتيه على الاربيتراج حكينا على سوسيتي كيفاش تغزر لزوز نساء في دي سبور معناها كونسو سبيسيالمون بور لي زام وكنا نحكيو زاده على ردود الفعل نتاع لونطوراج الضيق حبيت نعرف شنو معناها الريتم نتاعكم تاع حياتكم كل يوم كيفاش تتغنيو قداش يزيدوا من ساعه سورتو انت دورساف نشوفوا اي اربيتر خايبتو معناها الاربيتر نحسوا يجري اكثر من لي جوار معناها ساعات الجوار تحسوا هكا شاد بلاصتو اسمع جناح ايسر جناح ايمن يقدمك ال 4 متر وتعرف يعاود يوخر باش ما يخليش اما انت تمشي من الجول للجول من الجول للجول رايحه جايه هي تظهر من الجول للجول اما نحن ناخذ دياغونال نتاع التيران معناتها نقول القطر بالعربيه معناتها ما ناخذوش الوسط بون دياغونال تلقاها ديستونس اقل والفو اتر كونديسيون فيزيك لازم تكون حاضر خاطر لازم تكون قريب لي زاكسيون خاطر ريك كل ما تكون اقرب باش نقص عليك البريجوجي معناتها خاطر انت قريب وهي فوت سي بون قريبه يقول لك فوت اما انت بعيده وتقرر هي فوت بورتون هي فوت تقول لك هي بعيده وراك فوت داكور دونك وقداش ترينا كل يوم كيفاش الريتم نتاعك ذكرني تاعك ديجا درت تاعك نقول لك ترينا سيات سور سيت كل يوم معدل قداش من ساعه؟ معدل تاع ساعه وربع نص ساعه ونص نتاع الباسي دونك اما عندنا انديرونس خاطر كي باش نحكي لك انا باش نقول لك 2 fois 10 ولا 2 fois 12 75 نصور لي سبورتيف يفهموا ديستونس 75 متر تجريها في 15 سكوند ترتاح 15 سكوند ترجع 15 سكوند معناتها هذيك تعاودها 12 مينوت تفهم انت دقيقه فيها كعبتين تو ما يفهموش معناها 15 2 fois 12 entre parenthèses انا هيك انسان كيميائي هذه يعمل هنا بعض الفيزيك نتاعنا ونقولوا اليوم عندنا سيونس كيميائي مره عملتها في الصيف سيتي في الصيف وقتها الحال الدنيا سخونه على الاخر وقبلها جات الانسيدون تاع سوريا اللي ضربوهم بالكيماوي فهمت انا كي كملت السيونس نذكر هما كيفاش يعملوا كيفاش يبدوا في الهوي مساهم مخلوقين دونك بالنسبه لي انا سي ليكيفالون تاع الكيماوي تالمون السيونس اللي تحكي عليها هي سي فاتيغون فوالا انت قلت كيميائي دونك انا عندي تيست فيزيك في اوت اللي تحكي عليها انت 75 معناتها في اوت
ميم با نرتاح شهر ونخرج كيك سوا في الكاميرون في المغرب باش نعاود تيست اخر وزيد يطيحوا لي في الريكور معناتها انا عادي في تونس 17 نخرج لبرا عادي 17 صار في الكاميرون و 17 زيد لومبليتود وكل شيء احسن انت ومن بعد تلقى جراي تحسب مثال الله لا يقدر معناتها إخفاق الحكم الدولية دراسة القنواتي في الاختبار البدني مغيبة معناتها كالسونساسيون هم مش حاسين على شنو قاعدة نعاني برا مش يكذبوا هما كجملتين هذاك من نوطة سيد نابورت كوا اما محلاها المهم كي انت تخدم بعد يقول لك نجاح ولا موجودة في الليست معناتها انا موجودة في ليز اربيتر انا اربيتر نخبة ايه في الكاف معناتها اللي يختاروا منهم لكوب دافريك ولكوب دو موند ان شاء الله السنه ان شاء الله نكون باغمي لكوب دافريك ان شاء الله دونك اللي عندها سونساسيون معناتها كي تخرج زاده تلقى اجتازت الحكمه الدوليه الاختبار البدني بتميز ولا اخر ستاج انا عديت كنت في باغمي لي كونديدان تاع الكوب دو موند 2019 جيت باغمي لي 3 ميور اربيتر ان شاء الله فما هكا افاق ان شاء الله وكا ان شاء الله باش نحكي برشا ان شاء الله انت لو ريتم نتاعك نتاع الانترينمون كيفاش بون نحن في تونس الريتم تاع 9 séances par semaine ça veut dire séance قداش تدوم ساعتين ça veut dire par exemple lundi ساعتين نهار الثلاث 4 سوايع 4 ساعتين خميس وجمعة 4 سوايع سامدي ساعتين وديمونش ليبر معناتها روبو داكور الريتم فرانشمون معناتها انورم خاصة تو ديبون معناتها انت والفاز اللي تخدم فيها كسوا تخدم في البي بي جي ولا في سبيسيفيك ولا قريب للكومبيتيسيون ولا فهمت دونك الريتم معناتها يعني نتصور كي تبدا قريبه الكومبيتيسيون لا كي تقرب بيان سور لا جمعة الكومبيتيسيون فتاج دونك الريتم نتاعك باش تنجم الفورمه تطلع ما كي تبدا بعيد على الكومبيتيسيون وقت الريتم يبدا قوي برشا ما نجمو نستحملو كاين فرانشمون معناتها وسي سكو معناتها كيف لا ديفيرونس ما بيننا نحن وما بين العباد اللي عندهم اللي هاونوا برشا فلوس على السبور كو سوا معناتها في الماكله في لي كومبليمون اليمونتير اللي قاعدين ياخذوا فيهم في لي ميثود اللي يرتاحوا بهم كيما الكريوثيرابي كيما لي مساج كيما فهمت دونك يعطيك الصحه اما انا السؤال نتاعي كيفاش عاملين في حياتكم معناها كل يوم راك تخدم نخدم انسينيونت بون ما نجموش نقولوا خدمه مرتاحه حتى طرف مرتاحه دونك كومون فو فيت معناها فوالا باش كي نبداو تدخل القرايه ساعه لازم تعمل لو ماكسيموم باش اوقات اللي تاخذهم تاع الخدمه يبداو بعد على الانترينمون على خاطر لازم تترينا معناتها اذا كان انت ما تنجمش تلقى الحل هذاك ما يقهولك حد وباش تطيح معناتها لوبجيكتيف تاعك مش توصل دونك نترينا الصباح في القايله نخدم ونترينا العشيه داكور صافي نترينا من 8 ل 10 ولا 4 ل 6 انترينمون والخدمه في وسط هeureusement que vous avez ce choix انت عاد تحيه قول لنا ساعه قدر ربي فضل دونك بين واجباتك تقري زاد انت و انترينمون كومون تو في معناها تلقى الحق تاع ربي الوالده هي مشكوره ربي يفضل عليها ان شاء الله هذيك الفجريه معناتها الحاجه اللي باهيه في كما قلت لكم سينيور تاعنا معناتها ماناش برشا سوايع نتاع الخدمه معناتها لو غرو ماكس تلقى 4-5 سوايع في النهار نتاع با دو باسي دونك تلقاني نقري صباحي عشيه معناتها نص الوقت كما قلت لك معناتها العشيه هذاك ساكري بور لونترينمون انا من 5 حتى 8 هذاك ما نحكيش عليه وقت لونترينمون معناتها احكي معي في اي حاجه الا في الوقت هذاك معناتها حتى صحابي ساعات يقولوا لي قهوه العشيه ديزولي نقول لهم ما عادش نعملوا ابتداج الصباح نقول لهم العشيه ما نجمش اما كما قلت لك بنتي هكا نحاول في الوقت معناتها بين الوقت نتاع الخدمه ووقت نتاع نبدا في الدار معناتها باش نعطيها وقتها زاد لازم نلعب معاها نعطيها اي بيان سور سينو عندهم يعني قلت لك انت مشكوره اللي يعطيك الصحه دونك انتوما محليها الفازه كي تبداو تقريو و
فورسيمون اللي نتوما تعديو في لي فالور سبورتيف نتاعكم للصغيرات دونك انت بدك تقراي سبور اي احنا on a l'habitude de voir des enseignants تاع سبور سبورتيف ما فماش حل اخر اما انه تكون عندك البروف نتاعك اربيتر والبروف نتاعك بطله دوليه وبطله عالميه معناها وقادمه على ماهوش سي با لا بورتي دو تو الموند معناها سي اون كيفاش سي اون شانس دو فوز افوار معناها نصوحي انا صغير قال انا ولدي تصور حتى كان ولدي يقرا عندكم نبدا متهنيه على خاطر يا دي فالور اللي انتوما تعديوهم للصغيرات ما يعديهمش معلم اخر ولا استاذ اخر comment vous voyez génération الجايه اللي انتوما قاعدين تقراو فيهم كيفاش قاعد تشوف فيهم درسا والله مش نقول لك معناتها كوتي هي تعرف فما كوتي سبورتيف هو سبور معناتها حاجه موتيفي وكما هي تعرف مع لونسينيون تلقاه ديغوتي من لي ماتيغ الكل تقول له بروف دو سبور غايب ما يصدقكش تلقاش قادر حيت يستنى في البروف دو سبور دونك كل شيء يهرب عما تقول له ما بروف يمشي برا نمشي مثال اعمل دوره وارجع تلمو نرفز ولا حاجه يجيب علينا نحن قاعد نقول واش تعمل هون يقول لي مدام خرجت قلت له باش نمشي نشرب هي برا نشرب واش قاعد تعمل هنا خليني نتفرج شويه باش تتفرج اللي كنت تلعب معناها انتم الاقسام اللي تقراو فيهم سي سكوندير هي في الليسي وانت نفس peut-être que c'est une occasion de revoir معناها de revoir المنظومه التربويه كلها اللي بعد نحكيو ان شاء الله قريب باش نحكيو مع مهدي الشريف على كتابه على المنظومه التربويه في تونس ونحكيو عليها بالكدا يظهر لي لي طون دو فوار كان الطفل من 6e année primaire مغروم سبور فهمت سي با لا بين دو كومولي قريه تاريخ وقريه باهي اوكي اما en petite quantité s'il est doué sport s'il est doué maths كونسونطري له الحاجه اللي يحب عليها خليه يحب هو موجوده هي تو في تونس هذيك انا بعيده شويه انا قلت لك تويكا ولات البرونش سبورتيف معناتها من التروازيام اني معناتها نقولوا في الكوليج توجه سبورت لا تو في لي سيكتور الكل تو في بن عروس فما في الزهره فما في رادس ليسي في الليسي هو يقري من بروميير اني تروازيام كمل كوليج يمشي يتوجه سبور كما يتوجه هذاك مات وايكونومي يتوجه سبور اي انا نحكي من 6e année primaire سيزيام اني بريمير هو دايوغ ما فماش حتى برونش من سيزيام اني بريمير معناتها حتى في المات ولا روح ما فماش شكون يتوجه من سيزيام اني بريمير كملوا 7e 8e 9e هذاك دو باز على خاطر تسمى فورماسيون دو باز انت جا 7e و 8e و 9e نحيهم معناتها باش تعدي سبيسياليتي معناتها ياخذ جينيرال بعد ياخذ برونش اللي حاجته بها معناتها وتراو في شباب معناها في الصغار هذوما اللي فما اللي دوي يبراتيك ان سبور خارج المدرسه اي تشوفي انت اللي هو باش يوصل يعمل حاجه في الدنيا فما برشا عندي برشا ما يقراو عندي انا ميم انت قلت عندي جواز انا يلعبوا في لي غون ديكيب يقراو عندي ميم فما دي سبور دو كومبا فما برشا فما ديكيب ناسيونال كونغ فو كيب ناسيونال تلقى تايكواندو ولا موجودين عندك اي هما بيسك ديجا مشاو سبيسياليتي سيدير عندهم معناتها اول حاجه لازمهم ما يدخلوا غاديك لما يكونوا عاملين بيرفورمانس ناسيونال اول حاجه ثاني حاجه هما هذوكم باش يخرجوا دي انسينيون في سبيسياليتي هذيك دونك لازمهم يكونوا معناتها مخدومين بالحاجه هذيك داكور دونك عندنا صغيرات ان شاء الله يبشروا بكل خير باذن الله اي بي تري دونك توا نسمعوا مع بعضنا اغنيه مزيانه مع عفيف وراجعين رجعنا لكم في الدقائق الاخرى نتاع ليميسيون مزيانه هذيا اليوم بصراحه استمتعنا حكينا برشا حاجات حكينا في اللوف برشا حاجات تبع سبور حاجات مش تبع سبور تبع الاناقه دونك الحقيقه حديثهم محليه وهما محليهم وتوا باش نحكيو على كنا نحكيو قبل على الجينيراسيون جايين وانت كما تعرف بوثينا les générations جايين ont besoin vraiment de voir des exemples à suivre et بالحق معناها على خاطر malheureusement البشاعة قاعدة تكتسح المجتمع التونسي نحبه ولا نكرهه دونك تشوف في التلفاز في اللي راديو انت تعرف دونك 4 ans
كان باش نقعدوا هكا ما تنجمش تخلي بنتك قدام تلفزة تتفرج وحدها، صحيح ولا؟ فما حاجات ما لازمش تسمعها، فما حاجات ما يلزمهاش، مش ما يلزمهاش تسمعها، هي باش تسمعها اما مش وقته، فهمت؟ لازم حتى كي تسمعها ما تسمعهاش في الدار، ما تسمعهاش في التلفزة، على خاطر مازلنا احنا في المجتمع نتاعنا نقولوا اللي انا مامتي ديما تقول لي نقول لك الحاجه غلط، تقول لي سمعتها في التلفزه، انا اون ديري قران، فهمت؟ دونك سي بور سلا كون ا بوزوان فريمون عباد كيفكم انتوما اللي ناجحه في حياتها المهنيه وان شاء الله ربي معاكم وناجحين في حياتكم الشخصيه، انهم يعطيو دي زاستوس معناها انا حاجتي توا كل واحده تدخل لي صغير. اول حاجه انت تنصح توا في الاوليه وفي الصغار، الصغير وقتاش يحب يعمل كاراتيه ابارتير دو كيلاج، شنو الحاجه اللي ينجم يعملها اون باراليل مع الكاراتيه، شنو الحاجه ما ينجمش يعملها اون باراليل مع الكاراتيه، وين ينجم يوصل وكيفاش ينجم يوصل. دونك نبداو بثاني بربي بالسؤال خاطرنا ننسى. انا نشوف قبل كل شيء انه اكثر اكزامبل اسويغ للصغار هما الوالدين. معناتها الصغير تنجم تعملوا هكا باش كي تعبي له وقته، تعبي له وقته كسوا بالليزاكتيفيتي بالسبور بالبانتور بالسكي ار، فهمت؟ دونك ينجم ما يتفرجش في التلفزه. انا بيرسونيلمون ما عنديش وقت نتفرج في التلفزه، صحيح ني باش نحل فيسبوك ني باش معناتها تلمون وقتي معبي. دونك الصغير انت نجم تعمل له مانيبيولي كيما انت تحب. دخلوا سبور ملي هو صغير ماذا بيك تحطه في الاسبور اللي لازم يبداهم وهو صغير، جونغ كالي ناتاسيون، خاطر هذوكم حاجات كي اتير لا كي تصير لاكتيزاسيون تاعهم اللي هو صغير ما عادش ينجم ينساهم من بعد، فهمت؟ يتعلم التكنيك يولي حتى كان عمل عام وهو صغير يولي حاجات هذوكم يكتسبهم في بدنه. دونك ناتاسيون جيمناستيك في العمر الصغير ما بين 5 6 7 8 سنين سي تري تري بيان. من بعدها يكبر شويه ويولي يفهم ينجم يعمل اي سبور هو يحب عليه، كو سوا سبور كو او بيان سبور انديفيدويل، من الكاراتيه للتايكواندو للجودو للبوت. انا نشجع بصراحه اي نوع من انواع السبور معناتها ان فافور للصغير هذاك، كو سوا زاد باش يكمل بيه وباش يعملوا مهنه وبيان هوايه ولا معناتها تو ديبون، خاطر بعد كي يكبر يولي يربح ويولي يسافر ويولي راه ما عادش هوايه كهو، تولي زاده معناتها اكثر من انها امبيسيون، تولي زاده تنجم تكون مهنه بس انت معناتها توي بي الحاجه ديك، دونك لازم تخدمها ولازم تقدمها على احسن وجه. فوالا كيفاش تنصح الاولياء باش وانت وليه بطبيعتك، دونك كيفاش ناويه تنكدري قدر، كيفاش ناويه كيفاش نقول لك معناتها كيما قالت هي معناتها الباز معناتها هي دار كل شيء، معناتها هذيك اول حاجه باش تاخذها، هي اول حاجه تاخذها هي من الدار، معناتها شنو الانتوراج نتاعها، هذاك انتوراج مصغر. بعد انتوراج مكبر كما قلت كي باش تخرج لبرا باكستير مش تلقى اونكادرير، مش تلقى اونكادريها، ما نجمش نسيب بنتي كيما قالت لك انا مالوغوزمون فما دي بارون مالوغوزمون معناتها تلقى توت لا جورني ياخذ بنتها من الكريش ولا تلقاها من برا معناتها في الشارع الوقت الكل نتاعها في الشارع، اوتوماتيكمون باش تلقى معناتها باش تخرج نقولوا نحن شويه مي كيفاش تلقى شكون يقدر مثلا انا ولا ابوها، معناتها انا عندي وقت كي انا مش موجوده تلقى ابوها للوقت هذاك معناتها، فهمت؟ ولا تلقى امي تلقى خويا، المهم تلقى الفامي معناتها وين تقدر تدور. مثال باغ اكزومبل نقول لها فيها اتونسيون عندك شكون معناتها انت راك سو كونترول ماكش مسيبه، فهمت؟ بعد كما قلت معناتها بالنسبه لي انا بنتي في السبور انا نظري تكون سبورتيفه، كما تنجم ما تكونش سبورتيف، انا نحاول نوجه لو ماكس شكون سبورتيف اكتويل، انا نحب السبور على الاخر، نحطها في دونك هي صغيره اوتوماتيكمون باش تتبع وتشوف الصغيرات تكون موتيفي وكل شيء. نخليها كما قلت لك هي جيمناستيك حاجه باهيه، فما لي دونس كلاسيك باهي، فما ناتاسيون حاجه موتيفونت وباهي معناتها كما قلت لك هو البيبي موجود في الماء من اللي تولد معناتها اوتوماتيكمون باش تلقى ادابتي، تشوف لي نوفوني تو قاعدين يعاوموا فيهم معناتها صحيح حاجه موتيفي على في الماء اكزاكتومون قلت لك. دونك ومن بعد هي تختار السبور اللي تحب عليه
بالطبيعه. انا ما نمنيش من اللي تيب معناتها نوبليجي بنتي باش تكون سبورتيفه كيما تحبش ما تحبش. يعطيكم الصحه. دونك الميساج واضح. الميساج هو انكم تلهوا بصغيراتكم، استثمروا في صغيراتكم، ما تستثمروا لهمش. ولا الجمله انك ما تستثمر لهمش، ما تبنيلوش، ابنيه هو، اعطيه هو لي زار نيسيسير انه اتو نهار اخر اللي تو يبدا يقدو تاعك مي استثمر فيه. و جو بونس كو والديكم فرحانين بكم برشا خاطر استثمروا فيكم، خاطر لقاو، وخاطر احنا فرحانين بكم برشا. معناها vraiment c'est un honneur pour moi, pour la radio, pour toute l'équipe de recevoir aujourd'hui Dorsaf Guinmeti, صحيحة؟ et Bouthaina Hasnaoui, deux belles femmes, deux très belles images de la Tunisie, de la femme tunisienne. Vraiment, vous êtes une fierté pour votre famille, pour vos enfants et aussi pour nous et pour moi aussi. Donc, يعطيكم الصحة. مرحبا بكم. محليكم بالحق. انا فرحانه برشا. كانت هذه حصتنا اليوم نتاع يوث مار. نتمنى ان انتم استمتعتوا بها كما مستمتعين بها احنا توا. تحياتي العفاف، تحياتي للكيب الكل، وان شاء الله المره الجايه. باي باي.